السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشرح لكم درس ديال لوغدر دون ار، الترتيب في المجموعة ار بطريقة بسيطة ان شاء الله غتفهموا 100%. من بعد الى كان تفاعل وبارطاج كتير غنحط لكم سلسلة ومن بعد فرض محروس ان شاء الله. دونك نبداو على بركة الله. اول حاجة لوغدر اي كومباريزون، الترتيب والمقارنة، يعني كيف نقارن عددين. Comment montrer que un nombre est plus grand que l'autre. Donc comparer deux nombres réels A et B, c'est chercher à savoir quel est le plus grand. يعني مقارنة عددين يعني نقلبوا على شكون اللي كبير وشكون اللي صغير. Donc dire que A inférieur à B يعني A صغر من B équivaut à dire que A moins B نيجاتيف. دونك دائما يعطيك بين ان واحد العدد صغر من واحد العدد او لا واحد العدد كبر، دائما راه كنقلبوا على الفرق. دونك الى لقينا الفرق نيجاتيف دونك هاد الاول راه هو الصغير، والى لقينا بوزيتيف يعني كبر من الصفر راه هاد الاول هو الكبير. Donc, ainsi, comparer A et B revient à étudier le signe de A et B. يعني مقارنة العددين en fin de compte راه كترجع لي أنني خصني ندرس الإشارة ديال هاد الفرق. Par exemple, comparer A au carré plus B au carré et A plus B le tout au carré. بغيت نقارن هاد جوج أعداد دونك خصني نمشي نحسب الفرق، اختار واحد ودير الناقص الآخر. مثلا أنا خديت A، ناخذ ا زائد ب لكل اس 2، دونك هذه متطابقه هامه. دابا غنمشي نحسب الفرق، يعني خديت هذا لو نومبر الاول ناقص لو نومبر الثاني. غير ردوا البال داك اللي خديت ليه ناقص ضروري نديرو بين قوسين باش حيت الاشاره ناقص كتدخل عليهم كاملين. اوكي دونك منين حيت الاقواس لقيت هذا التعبير. كتلاحظوا ان ا اس 2 مع ا اس 2 غتختزل، ب اس 2 مع ب اس 2 غتختزل. شنو بقات ليا 2 ا بي. دابا خصني نشوف غير الاشاره ديال جوج ا بي. هنايا ما عطاونيش، قالوا لي ا و بي غير دي نومبر ريال يعني اعداد حقيقيه. دونك الا كان ا و بي عندهم نفس الاشاره فان الجداء غيكون موجب، يعني ان ا زائد ب لكل اس 2 ناقص ا اس 2 زائد ب اس 2 غتكون ا اس 2 ا زائد ب لكل اس 2 هي اللي غتكون كبيره. في حاله كان عندي ا و ب عندهم إشارة مختلفة يعني الجداء غيكون نيجاتيف، وبالتالي هاد الأول غيكون هو الصغير. دونك على حساب لوكا. دونك غندير عارضة أولى سي A et B ont le même signe alors A plus B le tout au carré est supérieur à A au carré plus B au carré. L'autre cas غيكون A plus B le tout au carré inférieur à A carré plus B carré. دونك أنا مازلت شرحتها لكم غير أورالمون. نمشيو دابا لوغدر اي لاديسيون، الترتيب مع الجمع. دونك الا كان عندي ا صغر من ب ممكن نزيد واحد العدد في الطرفين بجوج او لا نقصو في الطرفين بجوج، ما كيتغيرش ليا الرمز. دونك اضافه عدد او لا طرح عدد ما كيتغيرش ليا الرمز. autrement dit ajouter ou soustraire un même nombre à chaque membre d'une inégalité، يعني نزيد هنايا نزيد ا و ب اولا نقص ليهم نفس العدد ما كيتغيرش ليا الرمز. باغ اكزومبل عندي اكس صغر من جوج، زدت هنا 4 وزدت هنا 4 ما كاين حتى شي اشكال، ما غيتغيرش ليا الرمز. دونك غتجيني اكس زائد 4 صغر من 6. ونفس الشيء الى نقصت 4 يعني اكس ناقص 4 اصغر من جوج ناقص 4، وبالتالي اكس ناقص 4 صغر من ناقص جوج. Propriété. D'abord, si A inférieur strictement à B et C inférieur strictement à D, alors A plus C inférieur à B plus D. كنجمع طرف بطرف، ولكن خص يكون عندي هنايا بيان سور نفس الرمز. ناخذ اكزامبل عندي 2 inférieur à x inférieur à 2 et y inférieur à 7. donc ممكن ندير x plus y inférieur à 2 plus 7. c'est-à-dire que x plus y inférieur à 9. دابا l'ordre est la multiplication، l'ordre مع الجداء. هنايا فاش كاين عندي الاشكال الا كان عندي a اصغر من b وكان عندي c موجب، يعني ممكن نضرب فيه في الطرفين بجوج ما غيكون حتى شي تغيير، سواء نضرب سواء نقسم ما عنديش اشكال غير يكون موجب.
كتلاحظوا هنا درت ا سي صغر من بي سي، وهنا درت ا على سي صغر من بي على سي، يعني ضربت هنايا ا ضربت هاد المتفاوته في سي وقسمت على سي. ولكن منين كيكون سالب في الحالتين بجوج، الا ضربت في السي كنغير الرمز، وإلا قسمت على سي حتى هو كنغير الرمز. مثال، الا كانت عندي اكس صغر من 4، الا ضربت كلشي في جوج ما غيتغيرش الرمز، يعني جوج اكس صغر من 8. ونفس الشيء الا قسمت، مثلا الا كانت عندي اكس صغر من 6، الا قسمت على 3 غتجيني اكس على 3 صغر من 6 على 3 كتساوي جوج، ما غنغيرش الرمز. علاش؟ حيت 3 بوزيتيف. ناخذ ان اوتر اكزومبل. هنايا الا ضربنا في ناقص جوج، بما ان ناقص جوج سالب ضروري الرمز خصو يتغير، يعني غتولي اكبر قطعا من ناقص 8. ونفس الشيء الا قسمت على ناقص 3 غتجي الرمز غيولي اكبر، وبالتالي اكس على ناقص 3 غيولي اكبر من ناقص جوج. بالنسبة للونكادغومون التأطير، دونك سوا A et B on dit que A et B encadrant X يعني يؤطران X إذا كان X محصور ما بين A و B. Donc un exercice, on a X compris entre moins 1 et 2, montrer que B égale moins 2X moins 3. بغينا نحددو تأطير trouver un encadrement de B، بغينا نحددو تأطير. دونك الطريقة كنلاحظ هنا بي اشنو درت، كنلاحظ اكس شنو درت ليه، ضربته في ناقص جوج ومن بعد زدت ليه ناقص 3. دونك pour encadrer B on va multiplier par moins 2 et ajouter moins 3. دونك كنشوف داكشي اللي درت الاكس، انا اكس اول مرحله ضربته في ناقص جوج ومن بعد نقص له 3، داكشي اللي غنمشي ندير. دونك on a x compris entre moins 1 et 2 غنضربو في ناقص جوج، بما ان ناقص جوج سالب خصني نغير الرموز. دونك غتجيني هنا الا ضربت هذه في ناقص جوج غتجيني جوج، ضربت هذه في ناقص جوج غتجيني ناقص جوج اكس، وإلا ضربت جوج في ناقص جوج غتجيني ناقص 4. وبيان سور غيرت الرمز، علاش؟ حيت ناقص جوج عدد سالب. من بعد غنقص 3 ما غيتغيرش ليا الرمز، علاش؟ حيت غير نقصت يعني ما ضربتش. دونك غتجيني جوج ناقص 3 وهادي غنقص 3 وهنا غنجينا ناقص 3. ردوا البال هنا راه ما كنحسبش، هنا راه الاكس وهذا في عدد يعني ما يمكنش نحسبهم. دوك مباشره لقيت ناقص واحد كبر من ناقص جوج اكس ناقص 3 ناقص 7. ممكن نخليها بهذا الشكل وممكن نردها بهذا الشكل، غير هنايا كنقراها من اليسار لليمين وممكن نقراها من اليمين، يعني ناقص 7 اصغر من هذا العدد اصغر من واحد، هي هذه. هاد جوج السطور الاخرين راه بحال كتب اللي بغيتي. دابا الباساج او كاري او لا على غاسين كاري. دونك هنايا ضروري خص الاعداد يكونوا موجبين، او بي خصهم دي نومبر ستريكتومون بوزيتيف، يعني موجبين قطعا. الا كان عندي ا صغر من بي الوغ ممكن نرفع او كاري. باغ اكزومبل سي اون ا راسين اكس انفيريور ا 6 وعندي اكس بوزيتيف، دونك ممكن نرفع اس اثنان طرفين بجوج. دونك غتجيني اكس صغر من 6 اس جوج، وبالتالي اكس صغر من 36. دابا الباساج على الانفيرس يعني المرور الى المقلوب. دونك A et B étant de nombres strictement positifs، دائما اعداد موجبه قطعا. A صغر من B، دونك ملي كنمر للمقلوب كنغير الرمز. دونك عقلوا عليها، الرمز يتغير في حالتين، في الضرب في عدد سالب او لا المرور الى المقلوب. بالنسبه للقسمه على عدد سالب راه حاله خاصه من الضرب، دونك يتغير في جوج، ملي نضرب ولا نقسم على عدد سالب وملي نمر للمقلوب. Par exemple, on a x compris entre 2 et 5, donne un encadrement de a égale x plus 1 sur x. هنايا باش نونكادغي a x راه واجد، يعني ما درت ليه حتى شي حاجه، وهنايا 1 على x. دونك شنو غنمشي ندير؟ غنمشي ندير التأطير ديال 1 على x ومن بعد غنزيد له x. دونك pour encadrer a on va encadrer 1 sur x puis ajouter x. دونك on a x compris entre 2 et 5، دونك غندير المقلوب، يعني غتولي ليا 1 على جوج كبر، هذا تيتغير، 1 على x كبر من 1 على 5. اوكي، ولكن شنو كتلاحظوا؟ انا بغيت نزيد له اكس عنده الرمز بهذا الشكل وهذا عنده بهذا الشكل، ما يمكنش نخدم بهم بجوج هكا، يعني هذا خصني نقلبه. اشنو كندير؟ كنبدا بهذا، يعني 1 على 5 صغر من 1 على اكس صغر من 1 على جوج، هي اللي كتبت هنا.
راه بحال هادي غير قلبتهم، بديتها من هنايا، بديتها من اليمين وكتبت حداها. دابا غنجمع طرف بطرف، يعني جوج غنزيد ليها 1/5 و1 على اكس غنزيد ليها اكس، و1 على جوج غنزيد ليها 5. ولقيت هاد التعبير، غنوحد هنايا المقام وغنوحد هنايا المقام، عطاني التعبير. اذا 11/5 مع 11/2، وبالتالي هذا هو تأطير الأ. نمشيو دابا لا فالور ابسولي، هذه هي لا بارتي اللي هي برينسيبال في الدرس، وحاول تركز عليها. دونك لا ديستانس اونتر دو ريال. دونك لا فالور ابسولي معرفه لينا كوم ان ديستانس، يعني مسافه كتعرفوها موجبه. دونك دائما اول فكره تدخلوا في راسكم الفالور ابسولي، القيمه المطلقه موجبه. اوكي. دونك لا ديستانس اونتر اكس ايغريك، المسافه بين اكس و ايغريك كيف ما كتعرفوا كناخذ الكبير ناقص الصغير. et la différence entre le plus grand et le plus petit، المسافة بين n و m كناخد y ناقص m. اش كنوطيها؟ كناخد هاد جوج عريضات وكندير بيناتهم x ناقص y، وكتقرا ليا هادي x القيمة المطلقة valeur absolue، قيمة مطلقة de x moins y، la valeur absolue de x moins y. دونك هادي شنو هي المسافة بين x و y، المسافة بين x و y، وكتلاحظوا هنا كاينه بيناتهم ناقص. اكزامبل هنايا القيمة المطلقة ل3 ناقص 5، دونك هي المسافة بين 3 و 5، et la distance entre les réels 3 et 5. دونك إلا جينا للمستقيم مدرج، المسافة بين 3 و 5 شحال هي؟ شحال هادي من تدريجة؟ دونك هي جوج. دونك إلا بغينا نحسبوها جبريا كناخد الكبير ناقص الصغير، وبالتالي هي جوج. كتلاحظوا نفس النتيجة، المسافة بين 3 و 5 عندي جوج تدريجات. اوكي. دابا هذه على شكل قالك trouver tous les x tels que la valeur absolue de x moins 1 égale à 2. هذه بحال شكل معادلة. en fin de compte c'est une équation mais contient la valeur absolue. طريقة بسيطة هذه غنخدمها لكم دابا غرافيكومون، ومن بعد غنخدمها لكم اناليتيكمون. دونك نبداو دابا غرافيكمون. بالتعريف شنو سمينا هذه؟ قلنا هي المسافة بين x و 1. Donc on va chercher les nombres x tels que la distance entre x et 1 et 2. يعني غنقلب على الأعداد اللي بينهم وبين واحد جوج، يعني اللي كيبعدوا على واحد بالمسافة جوج. اشنو كندير؟ غنمشي ندير مستقيم مدرج، ها هي عندي هنايا واحد، وغندير جوج تدريجات على اليمين، اشنو غنلقى؟ 3، وغندير جوج تدريجات على اليسار، اشنو غنلقى؟ ناقص 1. وبالتالي الأعداد اللي كيبعدوا على واحد بالمسافة جوج هما 3 وناقص 1. دونك هذه هي الطريقة. Donc l'ensemble de solution d'IALI il y a moins 1, 3. Prenons un autre exemple. Trouvez les nombres x tels que la valeur absolue de x moins 2 égale à 3. Autrement dit, la distance entre x et 2 est égale à 3. Donc غنقلب على الأعداد اللي المسافة بينهم وبين جوج كتساوي 3. غنمشي لمستقيم مدرج، غنمشي لجوج، ها هي، غنحسب 3 تدريجات على اليمين، 1 2 3، وبالتالي x كيساوي 5. حسب 3 تدريجات على اليسار، ها التدريجة الأولى، التدريجة الثانية، التدريجة الثالثة، دونك عندي ناقص 1. دونك عندي 2 réels 5 et moins 1. Donc graphiquement, on a x égale à 5 ou bien x égale moins 1. D'où l'ensemble de solutions c'est moins 1, 5. Prenons un autre exemple. Trouvez tous les nombres x tels que. هنايا الديفيرونس عطيكم بلس. أنا في القاعدة المسافة بين عددين كتكون فيها ناقص، يعني هاد الزائد غنردها جوج ناقصات بهذا الشكل. أنا دائما خص تخرج ليا الناقص هنا. Donc chercher x c'est-à-dire que chercher les nombres
tel que la distance entre x et moins 1 égale à 3. دونك غنمشي ل moins 1 غنحطو في المستقيم المدرج وغنحسب 3 تدريجات على اليمين و3 على اليسار. دونك ها هو عندي moins 1 على اليمين 1 2 3 دونك سي 2 على اليسار 1 2 3 دونك سي moins 4. Donc x égale à 2 ou bien x égale moins 4. D'où l'ensemble de solutions c'est moins 4, 2. Très bien. ناخدو دابا l'autre cas. شي مرات كيعطيني la valeur absolue égale à la valeur absolue. اوكي طريقة بسيطة كنعبر عليها غرافيكمون كنعبر عليها بالمسافة. دونك المسافة بين x و1 كتساوي المسافة بين x و5. دونك شنو هما الأعداد اللي كيبعدو على 1 و5 بنفس المسافة؟ العدد اللي كيبعد على 1 و5 بنفس المسافة يعني هو اللي كاين الوسط، هو اللي ميليو ديال 1 5. Donc on va chercher tous les nombres x tels que la distance entre 1 et x et 1 égale à la distance entre x et 5. Donc x est le milieu de 1 5. دونك العدد اللي كيبعد على 1 و5 بنفس المسافة هو المنتصف ديالهم النيس. دونك 1 و 5 الميليو ديالهم هو 3. دونك هو 3 هو العدد اللي كيبعد على 5 و 1 بنفس المسافة. المسافة هي 2. دونك هنايا تكلمنا على الحل الجبري لمعادلات بها رمز ديال القيمة، الحل عفوا الهندسي لمعادلات بها رمز القيمة المطلقة. نمروا دابا نعرفوا القيمة المطلقة باش نجاوبوا على الطريقة الثانية يعني اناليتيكمون. دونك لا فالور ابسولي القاعدة ديالها لا فالور ابسولي دو اكس كتساوي اكس الا كان هادشي اللي الوسط موجب. دونك في الحالة فاش غيكون اكس موجب راه كتساوي اكس، وفي الحالة فاش غيكون اكس سالب كتساوي ناقص اكس. كنزيد واحد الاشارة ديال ناقص. ناخدو مثال باش تفهموا مزيان. دونك 5 موجبة يعني القيمة المطلقة ديالها هي نفسها. مثلا ناقص 3 سالبة يعني كنغير ليها الاشارة. ناقص 3 الا غيرت ليها الاشاره غتولي سالب موجبه. دونك عقلوا عليها، الا كان داكشي اللي وصل القيمه المطلقه موجب كنحيد القيمه المطلقه، الا كان سالب كنغير ليهم الاشارات كاملين. داكشي اللي وصل القيمه المطلقه اللي موجب كنردو سالب واللي سالب كنردو موجب. دونك دي بروبريتي اخرين، الا كانت عندي القيمه المطلقه كتساوي صفر الوغ راه هادشي اللي الوسط هو اللي كيساوي صفر. هنايا عندي اكس اس 2 موجب يعني القيمه المطلقه كتبقى نفسها يعني القيمه المطلقه كتحيد. الا كانت عندي ناقص وسط القيمه المطلقه كتحيد يعني القيمه المطلقه ديال ناقص اكس هي نفسها القيمه المطلقه لاكس. الا كانت عندي القيمه المطلقه لاكس تساوي القيمه المطلقه لايكغيك فان اكس يساوي ايكغيك او اكس يساوي ناقص ايكغيك. وبالنسبة للقيمة المطلقة ممكن نفرقها فقط في حالتين، في حالة ديال الجداء وفي حالة ديال القسمة. وعندي هذا l'inégalité اللي كتسمى l'inégalité triangulaire c'est-à-dire que x plus y inférieur à la valeur absolue de x plus la valeur absolue de y. اللي كتهمنا بشكل كبير هي résoudre des équations contient la valeur absolue. دابا غنحلو هذه اناليتيكمون يعني ماشي بلا استعمال هذاك المستقيم العددي. دونك شنو غندير؟ طريقه بسيطه. القاعده هي هذه: القيمه المطلقه لاكس تساوي y يعني ان اكس يساوي y. من هنا لهنا كنحيد القيمه المطلقه وكنخدم عادي يعني من هنا لهنا شنو درت؟ حيدت القيمه المطلقه. لوطخ كا اشنو كندير؟ كنغير الاشارات ديال هذا الشيء اللي وسط القيمه المطلقه وكنديرها تساوي y. دونك كتكون عندي حالتين. ناخذ مثال x ناقص 1 تساوي 2. شنو غندير؟ غنحيد القيمه. الحاله الاولى غنحيد غير القيمه المطلقه وغنكتبها ها هي، حيدت غير القيمه المطلقه. الحاله الثانيه غنغير الاشارات، كانت x غتولي ناقص x، كانت زائد 1 كانت ناقص 1 غتولي زائد 1 وهذه بقات لي 2. دابا غنحل هاد المعادلتين بجوج يعني هنا x غيساوي ليا 2 زائد 1 اللي هي 3، وهنا ناقص x غيساوي 2 ناقص 1 وبالتالي ناقص 1 كيساوي ناقص x كيساوي 1 يعني ان x كيساوي ناقص 1 او x يساوي 3.
وبالتالي الحلول هما ناقص واحد 3. غتلاحظوا أنهم نفس الحلول اللي لقينا جرافيكمون. ناخذ مثال آخر. عندي إكس ناقص جوج تساوي 3. دونك غنفرقها على جوج. اشنو غندير؟ الحالة الأولى كنحيد ليها غير القيمة المطلقة، ها هي حيدت ليها غير القيمة المطلقة. الحالة الثانية هادشي اللي الوسط غنقلب ليه الاشارات، هذا اكس غيولي ناقص اكس، زائد ناقص جوج غيولي زائد جوج تساوي 3. وغنحل هذه معادله من الدرجه الاولى بسيطه، وهذه معادله من الدرجه الاولى بسيطه. يعني الحل ديال هذه هو 5 والحل ديال هذه هو ناقص 1، وبالتالي الحلول هما ناقص 1 5. ناخذ مثال اخر. trouver les nombres x tels que. دونك عندي لا فالور ابسولو دو x بلس 1 ايكال 3. هنا ما عنديش اشكال، ما بلا ما ندير شي ناقص ولا شي حاجه مباشره. هذه واخا ما نديرهاش، هذه كاع حيدوها، ما عندنا ما نديرو بها مباشره. دونك في الاول اش كندير؟ غنحيد القيمه المطلقه عادي، ها هي. الحاله الثانيه غنغير هاد الاشارات هادو، ناقص اكس ناقص واحد هي اللي كتبت هنايا، وغنحل هذه بسيطه ونحل هذه. دونك الحل ديال الاولى لقيت جوج، والحل الثانيه لقيت ناقص 4، وبالتالي الحلول هما ناقص 4 جوج. راني تعمدت انني نعطيكم نفس المعادلات اللي خدمناهم بالمستقيم العددي وتخدموهم جبريا، يعني باش تعرفوا بني راه نفس الشيء، يعني نفس الطريقه على حسب الاستاذ شنو كيدير لكم. دونك ناخذ ان اوتر اكزامبل دابا اللي فيها لا فالور ابسولي من الجهتين بجوج، حتى هي عندها فيها ان ريغل. لا فالور ابسولي دو اكس تساوي لا فالور ابسولي دو ايغريك. الحالة الأولى كنحيد القيمة المطلقة، والحالة الثانية كنغير الإشارة ديال هذا. ناخدو مثال. اشنو كندير؟ الحالة الأولى اشنو غندير؟ غنحيد غير القيمة المطلقة، غنخلي إكس ناقص واحد تساوي إكس ناقص 5، ها هي. الحالة الثانية غنحيدها هنايا، وهادو غنقلب ليهم الإشارات، غتجي ناقص إكس زائد 5. داكشي اللي درت هنايا. هذه معادلة من الدرجة الأولى، وهذه معادلة من الدرجة الأولى. هنايا غتجيكم اكس المهم بشكل عادي، يعني هنا صفر يساوي ناقص 4، يعني هذه الحالة غير ممكنة، وبالتالي غتحيد وغتبقى لي جوج اكس يساوي 6، وبالتالي اكس يساوي 3. دونك عندي حل واحد هو 3، وغتلاحظوا هو نفس الحل اللي لقينا قبيله. اوكي دابا ندوزو لي زانترفال. لي زانترفال بطريقه بسيطه، الانترفال ا بي وجميع الاعداد اللي محصوره ما بين ا و ب. مثلا الانترفال ان 6، المجال 1 6 هو الاعداد اللي محصوره ما بين 1 و 6. دونك ا و ب كيتسماو لي بورن دو الانترفال ا بي، طرفي المجال. بالنسبه للمجالات، ملي كيكون عندي المجال هادوك الشريطات كيشوفوا العدد، كيتسمى مجال مغلق، ان انترفال فيرمي. دونك لي بورن كيكون ابارتيان على الانترفال، يعني هذا المجال راه كاين فيه 1 و 6. هنايا واحد كتاخذوه هنايا عندي اوفير، يعني ان هذا العدد لا ينتمي الى المجال. واحد نابارتيان با على الانترفال ان 6. هنايا حتى 6 ما كتنتميش حيت عندي المجال مفتوح. هنايا المجال مغلق حدا واحد، يعني واحد ينتمي الى المجال ولكن 6 لا تنتمي الى المجال. هنايا واحد لا ينتمي الى المجال لكن 6 تنتمي الى المجال. دونك ملي كيكون عندي مفتوح حدا العدد يعني راه لا ينتمي، ولا كان مغلق راه ينتمي. دونك تلخيص ديال المجالات كاملين، يعني الا كان المجال مغلق من الجهتين، يعني ان انترفال فيرمي، كيكون اكس محصور ما بين ا و ب. بالنسبه للتمثيل على مستقيم مدرج كنمثلو بهذا الشكل هذا. دابا الا كان مفتوح من جهه ب، يعني راه قطعا من جهه ب. الا كان مفتوح من جهه ا غتكون قطعا من جهه ا. الا كان مفتوح من الجهتين غتكون قطعا من الجهتين. إلا كان عندي أ زائد ما لا نهاية، يعني أن إكس كبر من أ. دائما هذا الرمز يقرأ بلس لانفيني زائد ما لا نهاية. إلا كانت عندي قطعا من جهة أ كتكون قطعا هنايا. دونك بنفس الشيء، يعني هذه مجالات عندي 8 ديال الحالات. Donc par exemple, si on a x compris entre -1 et 2,
دونك شنو هي الحالة اللي عندي هاد الحالة هادي. دونك اكس محصور ما بين ا و ب، يعني هنا عندي موان 1 و 2، يعني اكس ابارتيان على الانترفال غيكون بهذا الشكل، يعني ا هو ناقص واحد و ب هو جوج، يعني اكس ابارتيان على الانترفال موان 1 2. Un autre exemple, x compris entre 2 et 3. هنايا عندي او او ايغال، يعني هي غيكون فيرمي في جوج و اوفير في 3. Un autre exemple, x صغر من 3. ملي كيكون صغر كتكون ناقص ما لا نهايه، ودائما ناقص ما لا نهايه كتكون على اليسار وكتكتب هذا العدد. بما ان هنا عندي ستريكتومون دونك غيكون هنايا اوفير. دونك مازال من بعد غندير لكم سلسله ديال التمارين ان شاء الله وغتزيدوا تضبطوا هادشي مزيان. D'abord, l'intersection et la réunion des deux intervalles. L'intersection كنوطيها I inter G. وشنو هما الأعداد اللي كاينين في I وكاينين في G، كاينين فيهم بجوج، كاين في I و G بجوجهم، كتقرا I inter G، يعني l'intersection. باغ اكزومبل عندي I هو واحد 3 و G هو ناقص جوج. بغيت العناصر اللي كاينه هنا وكاينه هنا اللي مشتركه فيهم بجوج، اشنو كندير؟ كنرسم مستقيم مدرج وغنرسم I باللون. دونك ناخذ باغ اكزومبل الاول غنرسمو باللون الاصفر، وناخذ الاخر نلونو باللون مثلا الاخضر. دونك ناقص جوج، دونك هذا كامل غنلونو باللون ناقص جوج. عفوا راه غير هنايا فاش حبست. اوكي دابا اعطيوني لا بارتي اللي كاين فيها اللوان بجوج، اللي كاين فيها الصفر وكاين الاحمر. دونك كتلاحظوا هي هاد لا بارتي من هنا حتى لهنا، يعني التقاطع هي البلاصه اللي فيها الالوان بجوج، يعني التقاطع هو المجال واحد جوج. ناخذ ان اوتر اكزامبل. دونك نفس الشيء خصني مستقيم مدرج، نرسم الاول بلون يعني ناقص واحد 5، نرسمو باللون الاخضر مثلا. ها هو اللون الثاني ناخذ مثلا الاصفر. ناقص 3 حتى 4، هذا شويه طويل. ناقص 3 4. البلاصه دابا اللي فيها الالوان بجوج، البلاصه اللي عندي الالوان فيها بجوج، كتلاحظوا الالوان بادي عندي هنايا كاينين بجوج من هنا حتى لهنا، وبالتالي التقاطع ديالهم هو المجال ناقص واحد 4. مثلا مجال اخر، دونك عندي المجال الاول هو ناقص واحد زائد ما لا نهايه، زائد ما لا نهايه يعني حتى تسالي حتى لافان ديال المجال، حتى لافان ديال الخط كترسمو حتى لافان حتى لهنا. نشوفو عاوتاني المجال الاخر نديروه بلون اخر. دونك عندي ناقص واحد 4، ناقص واحد 4، دونك حتى لهنايا سا. دونك لا بارتي اللي فيها جوج الوان هي ناقص واحد 4، ناقص واحد 4. هنا كاين عندي واحد الاشكال، ردوا البال، ناقص واحد ينتمي الى هذا المجال ولكن ناقص واحد لا ينتمي الى المجال جي. دونك موان زان نابارتيان با على الانترفال جي. داكشي باش درت هنايا اوفير. دونك نتوما الطريقه شنو غديروا؟ غترسموا كيف ما درت لكم عادي حتى تساليو، وبقاو تاكدوا ان هاد العدد شوف واش كاين فيهم بجوج دير فيرمي، الا ما كانش فيه، الا كان ما كانش غير في واحد كتحيدوا. هذه هي الطريقه. ندوزو دابا لا غيونيون اتحاد مجالين. كنوطيها اي يونيون جي، كندير هنايا الرمز ديال او، الرمز ديال او جي يعني من يونيون. اوكي نفس الطريقه يعني كنرسم مستقيم مدرج، كنلون الاول بمجال بلون ها هو، والثاني بنفس الشيء بلون اخر ناقص جوج، ناقص جوج ساسا. هنايا شنو كندير؟ لا غيونيون ساهله، كنشوف البلاصه فاش بدا عندي التلوين والبلاصه فاش سالا، يعني كناخذ المجالات اللي هما ملونين سواء بالزرق سواء بالصفر سواء بهم بجوج. صافي كتلاحظوا من هنا حتى لهنا من ناقص جوج حتى 3 البلاصه كلها ملونه، يعني هو الاتحاد ديالهم. غنعاود الاتحاد، كتشوف البلاصه اللي ملونه سواء بالزرق سواء بالصفر، ما عنديش اشكال في اللون، المهم تكون ملونه، اما تكون ملونه بواحد او بجوج او
المهم ما عنديش مشكل. علاش؟ حيت لا غيونيون هما الاعداد اللي كاينين في اي او جي او فيهم بجوج، يعني سواء تكون في اي سواء تكون في جي او سواء تكون فيهم بجوج، ما عنديش اشكال. دونك لا غيونيون هي موان 2 3. نوتر اكزامبل موان 3 4 موان 3 4 شويه طويل. الانترفال الاخر موان 1 5. وغنشوف البلاصه فين بادي عندي التلوين، بادي هنايا وفين سالا، بادي هنا سالا هنايا، وبالتالي لا غيونيون ديالهم هي هو الانترفال موان 3 5. نفس الشيء حتى في الحاله الثانيه، ناقص 1 بلس لانفيني، يعني من هنايا حتى نهايه الخط على اليمين، وإلا كانت موان لانفيني من تما حتى نهايه الخط على اليسار. ناخذ الانترفال الاخر موان 1 4. دونك فين بادي عندي التلوين؟ بدا لي هنايا وفين سالا في الاخير، يعني سالا في لافان يعني بلس لانفيني، وبالتالي الاتحاد ديالي هي ناقص 1 بلس لانفيني. طريقه بسيطه يعني بالنسبه للمجالات ماشي مشكل. كاينه واحد الملاحظه اخرى بالنسبه لناقص 1، كتلاحظوا هنايا المجال مفتوح، ولكن الاتحاد قلنا سواء يكون في اي سواء يكون في جي، بما انه كاين في اي دونك راه كاين في الاتحاد بيناتهم. نمشيو لاخر بارتي اللي هي résoudre une équation contient la valeur absolue، متراجحه فيها القيمه المطلقه. القاعده اللي غنطبقوا هي الا كانت عندي القيمه المطلقه ل x صغر من a، يعني ان x محصور ما بين ناقص a و a. هنايا شنو كندير؟ الا كان داكشي اللي وصل القيمه المطلقه كنكتبوه هنا. عندي x غندير x، عندي x ناقص 1 غندير x ناقص 1، عندي 4x زائد 1 غندير 4x زائد 1. وهذا العدد اللي عندي هنا كنغير له هنا الاشاره، كندير ناقص داك العدد وهنا كنخليه. ناخذ مثال، عندي x زائد 4 صغر من 1، دونك شنو وصل القيمه المطلقه هنا؟ x زائد 4، يعني ان x زائد 4 غتكون محصور ما بين ناقص 1 و 1، هي اللي درت هنايا. دونك وغنمشي نجبد اكس باش نتخلص من 4 غنقصها، غنقص 4 في الطرفين بجوج، يعني ان اكس محصور ما بين ناقص 5 وناقص 3، يعني هو مجموعة الحلول هو المجال ناقص 5 ناقص 3. ناخدو ان نوتر اكزامبل، جوج اكس ناقص 5 صغر من 4. شنو عندي هنا وسط القيمة المطلقة؟ جوج اكس ناقص 3، يعني جوج اكس ناقص 3 غتكون محصورة ما بين ناقص 4 و 4. وغنحل المتراجحه، يعني غنمشي نجبد اكس باش نتخلص من ناقص 5 غنزيد 5، وباش نتخلص من جوج غنقسم على جوج، وبالتالي اكس محصور ما بين هاد العددين، يعني هو المجال 1 على جوج 9 على جوج. بما ان هنا عندي قطعا يعني المجال غيكون مفتوح. نمشيو دابا لوطخ انيغاليتي ملي كيكون عندي لا فالور ابسولي كبر من ا. ردوا القاعده، ردوا البال القاعده، من هنا لهنا كنخليها نفسها، كنحيد غير القيمه المطلقه، وهنايا كيتغير الرمز كتولي صغر من ناقص ا، اصغر من ناقص ا. وردوا البال هذه التلام راه ما كتدخلش لهم للراس، هذه كنخليها نفسها وهذه كنقلبها، كندير اكس صغر من ناقص ا. ناخذ اكزامبل، الا كانت عندي القيمه المطلقه ديال اكس ناقص 1 كبر من 1، اشنو كندير؟ من هنا لهنا كنحيد غير القيمه المطلقه، وهنايا كناخذ داكشي اللي وصل القيمه المطلقه صغر من ناقص 1، وكنحل هاد المتراجحه. لقيت اكس كبر من 2 وهنايا لقيت اكس صغر من 1، وبالتالي غنقلب هذه الا حولتها لمجال غتعطيني هذا المجال هذا، وهذه الا حولتها على شكل مجال غتعطيني هذا المجال، وكندير بيناتهم الرمز ديال الاتحاد. دائما الاتحاد كيعوض ليا او كيعوضوا ليا الاتحاد، وبالنسبه ل A و كيعوضها ليا التقاطع. دونك غنعاود x ناقص 1 على شكل مجال هي هذه، و x كبر من 2 على شكل مجال هي هذه. ناخذ مثال اخر، جوج اكس ناقص 8 كبر من 2، دونك من هنايا غنحيد ليها القيمه المطلقه عادي، وهنايا غندير هادشي اللي وصل القيمه المطلقه صغر من ناقص هذا العدد،
لقيت إكس كبر من 5 يعني هو 5 زائد ما لا نهاية، وهنايا صغر من 3 يعني ناقص ما لا نهاية 3. غنجمعهم بجوج. ناقص ما لا نهاية 3 هي تعبير آخر لهاد المتفاوتة، و5 بلس لانفيني هي تعبير آخر لهاد المتفاوتة، وبالتالي هادو هما الحلول ديالي. دونك هذه كانت اخر فقره. ما تنساوش تابوناو في لاشين وديروا جيم وديروا دي كومونتير. اللي عنده شي اشكال يحط كومونتير تحت الفيديو، وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم والزملاء ديالكم في القسم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.